يفضح الله الكريم بشدة تزول، وعليك يوم هالدنيا نفرها. الغيم ما كثر من يمطر يروح، والليل اسود هنطلع بدر. ليش تبكين حبيبتي؟ ها؟ ليش تبكين؟ ها؟ الله كريم. هذا احنا هاي العراقية الأصيلة، بعد انت عمرك كله ما تجاوز ال10 سنين، ها؟ تبكين، تقرين قصيدة وتبكين؟ ها؟ يا حبيبتي، احنا جينا نعايدكم ونفرح وياكم. يابا ايش حلوة الفرحة اليوم بالعيد هنا يمكم ونتغدى يمكم، ها؟ يلا لعد انا درد اسمع منك القصيدة، يلا خلينا نخلص. يلا حبيبتي، يلا ايه. يفضح الله الكريم بشدة تزول، وعليك يوم هالدنيا نفرها. الغيم ما كثر من يمطر يروح، والليل الاسود هنطلع بدر. مو كل من تهجر. ترجعون ان شاء الله بسلامه، مو كل من تهجر. صار شاحد ولا والوقت ضيع على الاواني بكدرها. مو كل من ولكن من تهجر جاي مطرود، ولا عشان قصة جاي بجرح. محمد ما طلع من بيته مهزوم، طلع مأمور من مكة وهجرها. تركنا هناك عزتنا في بسط البيوت، وبعد هناك كرامتنا وعطر. حبيبتي، عافية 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 حبيبتي، عافية عافية عافية. انت اصيلة وبت اصايل وبت عشاير، ها؟ بكيتينا يا بنتي. احنا جايين نفرح، جايين يعني شوف، احنا قلنا له للسيد رئيس مجلس الادارة، قلنا له راح نبكي وننقهر، قال ها هي عساكم بالموت، ايه.